أوراق جديدة على طاولة بنو هاشم. تحديد موعد الكشف عن قميص الوداد الجديد. والآن ندخل في التفاصيل. أوراق جديدة على طاولة بنو هاشم. في خطوة منتظرة ومليئة بالتكتيك، يستعد محمد بن هاشم مدرب الوداد الرياضي لإحداث تغييرات بارزة على تشكيلته خلال المواجهة الحاسمة التي ستجمع فريقه بشباب السوالم الرياضي مساء اليوم الخميس 8 ماي برسم الجولة 29 من المنافسات البطولة الاحترافية إنوي. الديراني في مهمة لتعويض حركاس. من المرتقب أن يعتمد بن هاشم على المدافع أيمن الديراني لتعويض غياب جمال حركاس الذي تأكد غيابه عن مواجهة شباب السوالم ونهضة الزمامرة بسبب الإيقاف. عودة مبارك تنعش خط الوسط. من أبرز المستجدات أيضا عودة المهدي مبارك إلى اللائحة التي قد يعتمدها بن هاشم بعدما غاب عن مباراة الكلاسيكو أمام الجيش الملكي نتيجة الإيقاف، ويعول عليه بن هاشم لتأمين الربط بين الدفاع والهجوم وإضافة توازن على وسط الميدان. محمد مفيد يسترجع مكانه في الرواق الأيمن. كذلك من المحتمل أن يعتمد المدرب الوداد على محمد مفيد كظهير أيمن بعد غيابه عن الكلاسيكو، وينتظر أن يشكل إضافية هجومية ودفاعية في الرواق، خاصة في ظل الأسلوب شباب السوالم المعتمد على الهجومات المرتدة. تحديد موعد الكشف عن قميص الوداد الجديد. كشف محمد طلال الناطق الرسمي باسم نادي الوداد الرياضي حصريا عبر برنامج علماء مارس عن موعد الكشف عن قميص الجديد لفريق الأحمر. وقال طلال: الكشف الرسمي عن القميص الجديد للفريق سيتم مباشرة بعد نهاية المباراة الوداد أمام نهضة الزمامرة المندرجة ضمن الجولة 29 من المنافسات البطولة الوطنية الاحترافية.